السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله اليوم غادي يكون فيديو جديد ودرس جديد ان شاء الله كيتعلق بالكراج داخل الامتحان، يعني كيفاش نخدم الكراج نهار الامتحان. اول حاجة كتكون الطوموبيل مستاسيوني هكا، كنحدي المراية ديالي، كنشوف المراية هذه اللي كنخدم بها الكراج نصايبها، يعني كتكون طالعه، يعني كنزلها لتحت باش تبان لي الجراره باش نخدم عليها. كنشوف هذيك باش نشوف التروطوار واش بعيد ولا قريب، ونتوكلوا على بركة الله. اول حاجة l'embrayage premier كيكون frein à main نازل، كنجيب هاد السكوتش هذا خصو يجيني مع هاد الخط نيشان باش الطوموبيل ما تقيسليش التروطوار. ما نجيش من دابا ونبقى نحدي المراية، لا، نحدي الكراج ديالي هو الاول، الطريق نشوفها واش مقاده، كتمشى غير بشوية. هانتوما كما كتشوفوا السكوتش نيشان جاي مع الخط، المراية ديالي التروطوار بعيد مزيان. صافي كي كنقرب للكراج كنبدا نحضي العبار ديالي، نزيد غير بشوية. هنايا الا لاحظتوا كاين خط صفر والبيض، والبيض في الداسيات كنخدموا على الخط البيض الاول، كتجي بحال هكذا ونوقف. ها هي هنا دابا راها بعيدة شوية، يعني راه فايته على الخط، غادي ندير marche arrière، عندي الحق في الامتحان نرجع، ونرجع غير واحد شوية هكذا ونوقف هكذا، كنردها premier، ال signal على اليسار، وندور ال volant كاملة هكذا. دابا غادي نحضي هاد ال barre هادي اللي في القنت، هادي هي كتجيني مع هاد السكوت الاحمر اللي هنايا، ال volant دايرة حتى تبلوكا، وندخل غير بشوية. ها هي ال barre غادي نحضيها مع هاد السكوت هنا، كتجيني نوقف هاي هكذا ونفرع باش تجيني l'auto مقاده نيشان. هنا غادي ندير زوج دورات، ها وحده ها زوج هكذا، ونقرب لل barre. غادي نحضي هاد ال barre ونحضي واحد الخط كيجيني تحت الجرار، نخلي الطوموبيل تدخل نيشان على هاد الشكل، نحضي الخط ها هو ونوقف، يعني كنحضي هنا ونحضي هنا باش ما نقيسش ال barre. هنايا غادي ندير هاد السكوتش هذا، غادي يجيني مع هاد السكوتش الاحمر هنايا، ندور غير دوره وحده هكذا ونخليها هكذا، كنديرو marche arrière ونحضي هاد البطونه الكحله هادي. كاين اللي كيدير سكوتش هنا، كاين اللي داير شي حاجة، المهم ال barre كتجيني في هاد القنت ديال ال pare-brise. كاين جوج بارات، كاين ال barre الاولى وال barre الثانية هي اللي غادي نشوفوها اللور. نرجع غير بشوية وكنخليو ال volant كيما راها هكذا، كنزيد ال barre الاولى هادي، لا ال barre الثانية التالية هي اللي كنقبض عليها العبار. ترجع الطوموبيل بحال هكذا، ها هي تيلفتها شوية بحال هكذا ماشي مشكل. هنا ندور ال volant كاملة ونرجع marche arrière غير بشوية، ونحدي ما نحديش المراية هنايا، نحدي الطريق ديالي تجيني l'auto en face دوك الخطوط، كنرجع بحال هكذا، كيجيني الخط مع السكوتش نوقف هكذا. هنا كتجيني l'auto بعيدة على التروطوار، كندير زوج دورات، وحده زوج، ونرجع marche arrière غير بشوية ونحدي الخط ديالي هنايا، نزيد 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 stop، نوقف ال signal على اليمين premier، وندور ال volant كاملة وكنخرجو نمشيو لل créneau هكذا وتخرج. هذا فيما يخص الكار.